مرحبا، ازيكم؟ انا اسمي هند شجيع عبد الرحمن، عندي 30 سنة، عايشة في مصر. انا اب مصري وام مش مصرية. انا اسفة ان انا اول مرة اطلع لكم كده من غير مكياج ومش عاملة لكم فيديو يضحك، بس انا حياتي ما تضحكش زي ما انتم متخيلين. مؤخرا انا اغتصبت من شخص وثقت فيه ومعرفتوش الا خلال اسبوع بس عشان يساعدني في الجمعية بتاعتي. انا عندي جمعية خيرية معظمكم يعرف عنها، بستقبل فيها اي حد، بستقبل فيها مساعدات مادية ومساعدات معنوية ومساعدات نفسية ومساعدات عينية من اي حد حابب يقدمها للاشخاص الموجودين عندي. في شخص قابلته من 2.5 سنين، عشان مطولش عليكم الفيديو يعني. في شخص قابلته من 2.5 سنين في مظاهرة للدفاع عن حقوق الحيوان في مصر، وبعد 2.5 سنين رجع كلمني تاني. في المرة الأولى اللي اتعرفت عليه فيها كل اللي حصل بيني وبينه هاي هاي بس، ما حصلش أكتر من كده. اتعرفنا في المظاهرة وطلعنا كلنا كجروب كبير، قعدنا في كافيه، وكان موجود في الكافيه ناس كتير قوي موجودين معانا في الإنقاذ وأكيد هيفتكروني. بعد 2.5 سنين وبالظبط من 1.5 شهر الشخص ده كلمني وقال لي إن هو عايز يساعدني في الجمعية بتاعتي. سألني إذا كنت لسه بنقذ حيوانات أو لأ، قلت له أيوة. جه بعدين جاب لي في يومها شكارة دراي فود تقريبا، يعني متاخد منها ربعها، وانا في وقتها معلقتش ابدا لان دي مساعدة، انا مقدرش اقوله انت جايب ايه يعني. وفي وقتها هو قال لي ان عبده جو مشهور جدا في الانقاذ في مصر، ان هو كان عدى عليه قبل ما يجيلي عشان كان في حالات عنده محتاجة دراي، وانا قلت له مفيش اي مشكلة خالص. مش عارفة، يمكن انا بهبل او بذكر حاجات تافهة، بس انا بحاول اذكر كل التفاصيل عشان الناس تبقى عارفة وتخلي بالها، لان انا مش عارفة اخد حقي بالقانون. في وقتها قال لي ان هو جاي يساعدني في الجمعية، وبالفعل جالي وجاب لي شكارة دراي فود، ونزلنا في وقتها اتغدينا برا. خلال الاسبوع ده كان كل يوم بيجيلي الجمعية وياخدني ننزل نتغدى برا بشكل غير مبرر، بس انا كنت موافق لان انا اوريدي عندي معرفة سابقة فيه، وعشان كمان هو ساعدني في الجمعية. كان هيبقى موقف مش لطيف ان انا اقوله لا ما تجيش، او لا مش عايزة اطلع معاك. وفي نفس ذات الوقت احنا كنا بنطلع في اماكن عامة، يعني ما كناش بنطلع في اماكن خاصة ولا اي حاجة. بعد اسبوع اتصل بيا كالعادة وقال لي ان هو ما عندوش شغل، وانه بيغير الاطارات بتاعت عربيته، وكلمني وقال لي ان هو عايز يجي يتغدى معايا، نتغدى سوا بره في اي كافيه. فانا قلت له ان انا ما اقدرش لان انا فعلا كان عندي شغل في الجمعيه كتير ونظافه، قلت له ده انا مش هقدر. في وقتها قال لي انه خلاص ان هو هيجيب هو الاكل ويجي عندي في الجمعيه. الجمعيه عندي عشان الناس تبقى عارفه هي عباره عن بيت كبير انا مأجراه وبنقذ فيه قطط وكلاب. الجمعيه فيها 60 قطه و8 كلاب، عفوا 62 قطه و8 كلاب، هما كل حياتي. لما جاب الاكل وبعد ما اكلنا بدأت احس ان انا دايخه وان في حاجه غلط. افتكرت زمان ان في ناس بتحط الناس مخدر في حاجات عشان تاخد اعضائها وحاجات غريبه كده. في وقتها حسيت ان انا دايخه ومش كويسه، في حاجه غلط بتحصل. لما
بصيت له كده قلت له يا يحيى انا حاسه ان انا مش كويسه، في حاجه غلط. قال لي تلاقيكي مرهقه عشان انتي مش نايمه كويس، او انتي تعبانه او حاجه. قلت له في وقتها لا انا حاسه ان في حاجه غلط. قال لي خلاص طيب اقعدي بس انتي على الكرسي واهدي، ولو جرالك اي حاجه انا هاخدك المستشفى. لما بدات ادوخ اكتر وما احسش بالدنيا خالص بدا يقلعني هدومي واغتصبني. بعد ما اغتصبني كلمته بعدها ب7 ساعات لما فقت من المخدر. ما قدرتش خالص ان انا اروح للشرطه اقول لهم ايه. ما قدرتش اروح حتى للطب الشرعي. ازاي اخلي واحده تكشف عليا؟ ما قدرتش اعمل كده. كلمت المحامي قلت له اذا لو في بنت اغتصبت وحصل معاها كذا كذا. كلمت استاذ علاء المحامي علاء شعيب، قال لي انه لازم في وقتها كانت تروح للقسم وتعمل محضر وبياخدوها على الطب الشرعي وبيكشفوا عليها. لكن انا ما قدرتش، او بمعنى الاصح ما كانش فيا الطاقه ولا الحاله النفسيه اللي تخليني انزل القسم لان انا لوحدي. لجأت لكل الناس وكلمت ناس كتير على ان في بنت اغتصبت وانا عايزاكم تساعدوها. معظم الناس كان ردها انه خليها تنسى وتعيش حياتها، بس انا مش جبانه. رجعت كلمت يحيى تاني وحاولت ان انا اقول له تعالى عشان اقتله. انا كنت ناوية اقتله بس ما قدرتش اقتله عشان انا مش قتلت قتلة ولا شريرة. انا شخص عايش في عالمه الخاص بنقذ قطط وكلاب وبساعد بني ادمين وماليش دعوة بحد، ومش عارفة ليه ربنا عمل معايا كده. انا مش عايزة من اي حد اي حاجة غير انه يساعدني ياخد حقي، او على الاقل تعملوا شير للفيديو انه في واحد اسمه يحيى محمود احمد عايش في المانيال اغتصبني تحت تأثير المخدر. واكيد ما عملش ده مع بنت واحدة، اكيد عملوا مع بنات كتير عشان كان ردوا عليا اخبطي راسك في الحيط يا قطة، انا هبعتلك ناس تخطفك من البيت وما يعرفلكيش ارض فين. ده كان ردوا عليا. انا من كمان هنزل الفيديو ده عشان لو جرالي اي حاجة تبقوا عارفين مين اللي عمل فيا كده. كتير اوي فكرت في الانتحار بس انا مش هنتحر، انا قوية. بس لو في يوم انتحرت انا للاسف مش هقدر اموت لوحدي، لان عارفه ان بعد ما اموت قطتي وولادي محدش هيهتم بيهم وياكلهم. لو شفتوا في يوم الفيديو ده عرفتوا ان انا انتحرت ادعوا ربنا ليا بالرحمه، لان انا مش قادره اكمل مع كل الذنب اللي انا فيه ده والاحساس ده. هند اللي بتضحك بتشوفوها بتنزل صورها باحسن حالة، هند مش سعيدة. هند اغتصبت بأبشع طريقة. هند ملهاش ظهر يحميها، ظهرها اللي يحميها المفروض ربنا. انا سايبة كل حاجة لربنا ومؤمنة تماما ان هيجيلي في يوم. بس انا عشان مش جبانة كان لازم كمان اعرف الناس عشان يخلوا بالهم منهم. انا مش عارفة اعمل ايه ولا اروح لفين ولا اكلم مين. انا والدي متوفي، والدتي ست كبيرة ما اقدرش اوجع قلبها بحاجة زي كده، واخواتي اكيد ما اقدرش اقول لهم اللي حصل لي. لو جرالي اي حاجة في يوم من الايام ارجوكوا سامحوني، ارجوكوا اغفروا لي وقولوا لربنا انه يسامحني لو انتحرت. ارجوكم عرفوا الناس عن الشخص اللي اغتصبني،
عرفوا الناس إنه في ناس شريرة في الدنيا ممكن تعمل أي حاجة عشان توصل للبنت. وعشان هو كان عارف كويس أوي إنه مش قادر يوصل يعمل كده. عرفوا الناس الشخص اللي اغتصبني، أرجوكم يا رب أنت شاهد، أنا لا بظلم الشخص ده ولا حتى كنت أعرفه قبل كده، ومعرفتوش إلا خلال أسبوع، وكل اللي عرفته عنه إن اسمه يحيى ساكن في المنيل. بس دي معلومات أكيدة. أنا هنزل لكم صورته، عسى أو كان حد يساعدني. يا ريت الناس اللي في الإنقاذ تفتكر هي حاجة كويسة. أنا وقفت جنبكم كتير وخدت حالات كتير أكتر من طاقتي. اللي يقدر يساعدني أرجوكم ساعدوني آخد حقي. أرجوكم ساعدوني. الشخص ده اغتصبني. الشخص ده اغتصبني، ما دسنيش مثلا غصب عني، محاولش يلمس جسمي غصب عني وقدرت أدافع عن نفسي. ده اغتصبني أبلع اغتصاب. أرجوكم جيبولي حقي. أنا كلمت ربنا كتير، بس نفسي بني آدم يطلع كويس ويساعدني. ساعدوني أرجوكم ساعدوني.